يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. يسعد صباحكم متابعيني، شلونكم شخباركم؟ يا رب الكل بخير وصحة وسلامة. صباح الورد والياسمين وراحة البال إن شاء الله. حبايب قلبي، اليوم رجعت لكم بهاي الوصفة وراح نسوي وياكم حلاوة البسكت. طبعا حبايب، هاي الحلاوة كلش طيبة وتقدرون تعتمدوها. التوزيعات محرم، سهلة وسريعة وما تحتاج لا نار ولا تعب، ومكوناتها كلش بسيطة. وتعرفون بما انه الاجواء حارة نحتاج هيك نوع من الحلويات بهيك وقت. حبيت انزلها لكم قبل محرم حتى تستفادون، واتمنى تستفادون من هاي الوصفة. طبعا المكونات كلش بسيطة. هنا عندي كمية من البسكت، طبعا اي نوعية بسكت تقدرون تستخدموها. انا عندي هاي النوعية من البسكت، خليت 3 باكيتات بسكت، وخليت باكيت قمر، وعندي هنا 3 خواشيق مليانة من اللبغراش او جوز الهند، وعندي 3 خواشيق مليانة من الكريمة. وكمية المي راح نعتمدها حسب الحاجة، يعني عينك ميزانك. بعد ما تضيفين كل هاي المكونات بدولكة الخلاط، أنا بالنسبة لي راح يعني أخلي مي شوية شوية لحد ما أوصل للقوام اللي أنا أريده. بعد أنت تتحكمون بالقوام، إذا تردوها خفيفة أو ثخينة، ولو هي كل ما تخلوها بالثلاجة أكيد راح تثخن عندكم. وطبعا حابة أرحب من خلال هذا الفيديو بالمشتركين الجدد، وأقول لهم أهلا وسهلا بكم، نورت القناة، وإن شاء الله عائلتنا تكبر بيكم. فيا حبايب، هنا طبعا قلت لكم الحلاوة مختصرة وسهلة وسريعة وباردة، فخليت كل المكونات بالدولكة مال الخلاط، وراح أشغل الخلاط وأظل أدير من المي شوية شوية. طبعا تقدرون تخلوها بالكاسات الصغيرة مالات التوزيع، راح تصير عندكم الكمية خير من الله. وأرجع وأقول لكم، إذا حابين تضاعفون الكمية تضاعفون المواد. طبعا هي حبايب طعمها يشبه الايس كريم تقريبا، والحلا انتو تحددوها، يعني اذا حبيتوها تصير حلوة اكثر، لان هي حسب نوعية البسكت. الصراحة انا بالنسبة لي اكتفيت يعني طعمها هالشكل صار. فانتو اذا تحبونها تصير حلوة اكثر، بعد عينكم ميزانكم تذوقون اثناء الخلط وتتحكمون بالحلا. تضيفون يا اما حليب مكثف يا اما شكر، كلش عادي. هنا شوية حركت المواد بالخاشوقة حتى تسهل عندي عملية الخلط، وهذا قوامها حبايب. طبعا هنا بقيت كمية قليلة وراح اضيف لها كاكاو باودر. انتوا عادي تقدرون تكتفون بها بهالشكل هذا، بس اذا حابين تضيفوا لها فد لمسات تسوون هاي الخطوة. انا بالنسبة لي حبيت اسوي بها نقشة بسيطة، فخليت كمية من الخليط وضفت له كاكاو باودر وعبيته بهاي العلبة، او عندكم اذا كان عندكم العفو الكيس الحلواني هم عادي تقدرون تعبون بيه وتسوون هاي الخطوة، يعني من باب التغيير. والصراحة تنطي لمسة كلش حلوة للحلاوة. وتقدرون طبعا بالعكس يعني تسوون الخليط جوزي وتضيفوا له نقاط من اللون الأبيض، يعني عكس ما هسه أنا دا أسوي. هي بكل الأحوال بنات باردة وطيبة. طبعا هذا قوامها وصارت كلش طيبة. سهمكم العافية، واتمنى استفاديتوا من الفيديو. انتظرونا بفيديو قادم إن شاء الله، وهسه أترككم بحفظ الرحمن ومع ألف سلامة.